السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الإخوان؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. إخوان، أعتذر أولا عن الغياب اللي ناتج على الرجوع للعمل، عكس الفترة اللي كنا فيها في الحجر الصحي ولا في عطلة صيفية كان عندنا شوية الوقت أكثر. أعتذر ونتمنى من الله في الأيام المقبلة وفي الأسابيع المقبلة أننا نعاودوا نرجعوا لواحد الوتيرة ديال البارطاج معكم اللي كتناسبكم إن شاء الله. الاخوان، نزل عن طلب ديال بعض الاصدقاء ملي كنحط بعض الفيديوهات كيشوفوا بعض الماتيريال ولا بعض اللوازم اللي كنخدم بهم، وكيسولوني كيقولوا شنو هما هذاك الاناجيل. هذا رسائل ندير واحد الفيديو نحاول نجمع فيه الماتيريال اللي كنخدم به على طول السنه، وبعض المرات ماتيريال كيتخدم يوميا، وكاين ماتيريال ديال السيمانه ملي كنكونوا نديرو نيطواياج. نحاولوا ندوزو بعجاله على هاد الماتيريال. ما غاديش ندخلوا بالتدقيق، ونقدروا الا كان شي تساؤل نديروا واحد شي حاجه اخرى، الا كان شي فيديو خاص بواحد الماتيريال ماشي مشكل نديروا عليه شي فيديو، ولكن هذا الماتيريال غير بصفه عامه. اخوان، هادو نقاط قيدتهم باش ما ننساوش ونحاولوا ما ننساوش شي نقطه. بديت بالتنظيف والنظافه، المستعجلات والصحه، الطعام والشراب، التصوير الفوتوغرافي، الاضاءه والتهويه، نقل الطيور، لوازم العش في وقت التفراخ. هادو نقاط راه حنا ما غندخلوش، هادو ماشي مواضيع ديال الهضره اللي غادي نهضروا فيهم، هادو غير اللوازم والمستلزمات ديال اي نقطه اللي كتشوفوا هنا باش نشوفوا شنو هما الماتيريال اللي كنستعملوا. اذا نبداو بالتنظيف والنظافه. التنظيف والنظافه كما كتعرفوا، النظافه هي خصها تكون دائما معنا يوميا، كل اسبوع. النظافه العامه، الطيور خصهم يتغسلوا لهم القفوزه ديالهم، السراير ديالهم. هذه مساله مهمه جدا في صحه الطيور ديالنا وفي المحافظه على البيت ديال الطيور في حاله جيده. اذا بالنسبه للنظافه اليوميه، المستلزمات اللي كيقدروا يخصونا، كيخصنا مثلا انا كنخدم هاد السوبالان، المهم سرابت. كنخدم هادو لانجات فازقين شويه، المهم فازقين شويه كيتباعوا في بيل. كنخدم بالليغات. علاش الليغات؟ لان كنخدموا بجافيل وكنخدموا بمواد اللي هي تقدر تكون مضره للجلد. دائما الليغات مهمين جدا، هادو كناخذوا من اسيمه. بالنسبه للاثمنه، راه ماشي شي اثمنه اللي هي باهظه ولا هذا، لان حنا كنحاولوا نقتصدوا حتى في الخدمه ديالنا. هادو بعض النقاط ديال النظافه اخرى كنخدم بهادو اللي شفتو نتوما في واحد الفيديو اخر. هذا ليكيد سانيتو اللي هو ضد البكتيريا والطفيليات، اللي كننظفوا فيه الطاوات. ملي كنكونوا نغسلوا الطاوات ولا الحيط، بغينا نمسحوا الحيط ولا شي حاجه اللي مثلا شي طائر بزاق ولا الدم ديال شي طائر ولا هذا، خصنا نحيدوه. اذا كنستعملوا هذا المعقم ومنظف. هادو بالنسبه للنظافه اليوميه. بالنسبه للنظافه الاسبوعيه، تقدر تكون حتى يوميه. الا دخلنا لقينا شي قفص موسخ بزاف مثلا بغينا ننظفو. انا بالنسبه للنظافه اليوميه الاسبوعيه، كاين جوج انواع ديال السراير اللي كنخدم بهم. راكم شفتوا في بعض الفيديوهات كنخرج السراير على برا، كنغسلهم. يا اما كنغسلهم بهاد الحلفه مثلا، ولا بهاد الجيكس، ولا كندير لهم شطابه حرشه وكنشللهم. عندي هذاك الكارشير، ما كنخدموش ديما على حساب كان النظافه الكبيره ثاني ديال مره ولا جوج مرات في العام اللي كنغسلوا فيهم قفوزها كاملين. لا ما كانش كارشير، راه غير روبيني وتيو، يكون شويه ديال لا بريسيون فيه، راه كيقدر يغرق. هاد الفرشات هذه راه شويه دايره. علاش دايره؟ لان كتمشي للقنات اللي ما كندخلوش لهم حنا، مثلا فرشات عاديه بحال الشرابات، بحال بعض الاماكن وكالات في الاقنات ديالهم، كنكون شي وكاله بزقوا فيها الطيور ولا عامو فزقوها، كيكون هذاك لصق فيها هذاك الماكله ولا الباطي، كنيطوايوه كنحيدوه من القنات ديالها مزيان. هاد الدوره هذه هاد الشيء بالنسبه للنظافه اليوميه. ضروري غنكون نسيت شي حاجه الاخوان، راه كنحاولوا نتذكروا ما امكن. غنكون نسيت شي حاجه، اذا نسيت المسامحه. بالنسبه للنظافه الاسبوعيه ثاني كذلك كنخدم انا هادو راكم شفتوهم. نحيدوها. هادو بانيو وشبكه فين كيتسقطر، يا اما الشرابات يا اما الوكالات يا اما القلازات، بزاف د الحوايج. هادو مهمين جدا. كنخدم بهادو انا كبار شويه ديال الحمام، سطورات الحمام.
لان كيهزو كميه كثيره. وهادو من كتسالي راه كنديروهم في هادو باش كينشفوا. هادو مهمين جدا حتى هما، ويقدر يكون عندك عدد اللي بغيتي فيهم واحد جوج على حساب الماتريال اللي عندك. بالنسبه للنظافه داخل البيت ديال الطيور، كاين ما غنقولش لكم خاصكم شطابه وبالا. انا كنخدم بهاد البالا صغيره بالنسبه لاماكن صغار، وعندي شطابه كبيره كما كتشوفوا. وهذا مهم جدا، راك درت واحد الفيديو حتى هو عليه على قبل الريش، لان في ايام البداله كيكون الريش كثير جدا. اذا ملي كيكون عندنا هذا الاسبيراتور اللي هو مكنسه ديال الضوء، كتساعدك انك تجمع الريش، ما كتبقاش تشطب وكتصيفطو فيه لبلايص اخرى. بالنسبه للنظافه، هذا كنظن ان هادو هما اللوازم اللي كنخدم بهم. الا فكرت شي حاجه ملي نكونوا كنهضروا في نقاط اخرى راه غادي نعاودوا نرجعوا لها. بالنسبه للنقطه الثانيه في لا ليست ديالنا اللي هي المستعجلات ولا الانترفونسيون ديال الصحه ديال الطيور بصفه عامه. القطن ضروري في البيت ديال الطيور، كيكون نزيف ولا كتبغي تحبس شي حاجه ضروري خاصك القطن. هذا راه كذلك، هذا راه كينفع في جميع المسائل. كنخدم انا بهذا البيستوري، هذا موس ماضي. واحد يحتاط منه من يخدم به. اذا كان يخدم بزيزوار، علاش كنبغيو بعض المرات نقطعوا شي حاجه جلد ولا الله يستر، ملي كتكون تدخل سريع خاصك تلقى باش تخدم. هذا نتاف مهم جدا. كنقول نحيدوا شي حاجه صغيره، شي ريشه واحله في شي بلاصه، ضروري يكون عندنا هذا النتاف. هذا مقص ديال لي باغ. المقص ديال الباغ علاش درتو في الصحه وفي المستعجلات؟ لان كيكون الطائر بعض المرات عنده الباغ قربت تزير ليه على رجليه، لان رجليه منفوخه ولا فيها ورم ولا شي حاجه. اذا باقي واحد اليوم ولا يومين الباغ نقدروا نطرطقوه بلا ما نضروا ليه رجليه. الا ما كانش عندنا هذا المقص بقينا كنقلبوا عليه يوم ولا يومين صافي كتوخا تدبر على المقص، من بعد صافي مشى الحال، كتولي تضرب لاباغ تقدر تقيس ليه رجليه كتقطع ليه رجليه. اذا هذا مهم جدا يكون من المستلزمات في البيت ديال الطيور. هذا مقص عادي. كنخدم انا بهذا المقص شويه داير من هنا، ماشي شويه داير من هنا، ما مقمقمش ما كيدكش. اننا ملي كنبغيو نقطعوا مثلا هذوك الريش، راكم شفتوا في واحد بعض الفيديوهات على الجهاز التناسلي ديال الذكر وديال الانثى، ما كنجرحوش ويقدر ينفع في حوايج اخرى. كيكون عندي دائما هاد لي سبارادرا راه عندي في الداخل في الدار. هادو كنخدموا بهم بزاف ديال المسائل، مثلا كنبغيو ندربوا البيغان ولا باش النساوي اللي كيلوحوا الاولاد ديالهم والى غير ذلك. هذا الشيء ضروري يكون عندنا. كنزيدوا على هادو الالكول ولا بيتادين باش كنكونوا كنخدموا بهم. كنبغيو نعقمو، كنبغيو نمسحو مثلا الا كان الدم ولا شي حاجه، حلينا شي جرح هذوك الريش اللي كيكون واحد داخل في الجلد، ملي كنحلو كنحيدو داك الكيست، خاصنا نعقمو، خاصنا نديرو جافيل باش هذا. ودائما الليغات انا كنقولها في الفيديوهات ديالي كامل، كتشوفوني لابس الليغات. ملي كنبغيو نعقمو شي حاجه نخدموا الطيور ولا هذا، ولا كنستعملوا جافيل ولا اي حاجه نستعملوا الليغات لان مهمين جدا. وهادو حتى هما راه كيعاونونا، هاد لي لانجات فازقين راه كيعاونونا حتى هما. بالنسبه لنقطه اخرى كتهم الصحه ديال الطيور، كنعرفوا حنا التهويه ضروري مهمه تكون في البيت ديال الطيور. النوافذ تكون محلوله ما امكن، ما يكونش غير كوروندير ولا كان شي برد لي بزاف انه يحاول يتفادى واحد البرد. اخص كوروندير. البرد راه كانوا طيور متعودين عليه، راه ماشي مشكل. غير هو الشراجم يكونوا ما امكن محلولين، راه كنحاول نخليهم انا طول العام محلولين. بيان سور كنحلهم بزاف ملي كيكون الحر كنسدو شويه كنخليه غير باش كيتنفس ملي كيكون البرد. ولكن ديما التهويه كنستعمل هذا الاكستراكتور هذا ديال الريح حتى هو باش انه كيخرج ديال الريح، كيخلي دائما الريح كيدور. مهم جدا هذا في البيت ديال الطيور. هاد اللوازم هادو باش كنعرفوا ان شحال عندنا ديال الرطوبه وشحال عندنا ديال الحراره، لان هاد المسائل ديال الرطوبه والحراره كتخليك انك كتتفاعل مع اذا كانت الرطوبه هابطه وقت فراغ كتطرش البيض مثلا. اذا كانت الرطوبه طالعه راه كدير هذاك الديزوميديفيكاتور اللي كنستعملو حتى انا. دابا انا راه جمعتو لان ملي كيسالي وقت الرطوبه بزاف كنحيدو كنطويو وكنجمعو. اذا كانت الحراره طالعه راه كنحاولوا نرشو كما شفتوا في واحد الفيديو، كنحاولوا نرشو باش نهبطوا درجه الحراره في البيت ديال الطيور. اذا هذا مهم جدا يكون. خلاص. هذا كنستعمل، هذا ما غندخلوش بالديتاي فيه، انا نحاول ندير واحد الفيديو خاصه غير به. الزيوت الاساسيه كنخدم بهم انا من 2012. زيوت اساسيه اللي عندها فوائد متعدده، نذكرهم في الفيديو ان شاء الله عما قريب بالديتاي.
بالنسبه كنظن الصحه، هادشي اللي كيبان لي انا، حنا ما غنهضروش على الصحه ديال الطيور، على الامراض ولا هذا ماشي هو الهدف ديال هذا الفيديو هذا. حنا كنهضروا على اللوازم اللي كنخدموا. اذا نمروا للنقطه الثالثه اللي هي الشراب والطعام. اذا بالنسبه للشراب، نتوما كتعرفوا انني كنخدم هاد الرابوز هذا. هذا الرابوز اللي هو كيعاونني في التعمار ديال الشرابات بسرعه، لان ما عنديش الروبيني داخل البيت ديال الطيور. هو اقتصادي طبعا، لان ماشي بحال الروبيني كيبقى يتحل ويتسد، راه كنضيعوا بعض المرات الماء. بالنسبه للاكل كنستعمل انا هاد البطاط هادو كل واحد، وكنستعمل مثلا هاد البطاط هادو مثلا فيهم البيريا وفيهم بعض الحبوب اخرى، وهادو فيهم التخيطه ديالي، التخيطه والزوان. هادو مهمين جدا ان داكشي البطاط اللي كتستعمل يكون مغلوقين محكومين، لان الا مشى تدخل لهم الريح ولا هذا كيوليو فيهم دوك المشاكل ديال داك فرطوطو هذا، وكيولي الزوان خاصو ثاني يعاود يتشمش ولا يتلاح. ما ندخلوش مره اخرى للديتاي ديال الشرابات والانواع الوكالات، لان الهدف ماشي هو هدف هذا الفيديو. كل واحد كيستعمل اللوازم ديال الشرابات والوكالات على حسب الاقفاص اللي عنده وعلى حسب الطيور اللي عنده. انا كنخدم بهاد الوكالات اللي كتشوفوا، وهاد الشرابات اللي هما عاديين. كان عندي شرابات ايكونوميك مره كنديرهم ملي كنكون مثلا عندي شي كنسافر ولا هذا، ولكن الاغلبيه راه كنخدم بهاد الوكالات وهاد الشرابات على برا. ما كنحاول ما نديرش للداخل الا فوق التفرح اللي كندير وكالات على الداخل. بالنسبه للاكل والشراب كنظن بيان سور بالنسبه للزوان انا ما كنستعملش هذيك الماكينه. استعملتها في واحد الوقت ومن بعد حيدتها. الماكينه اللي كتغربل الزوان ممكن حتى هي تكون عندكم في البيت ديال الطيور. كل واحد وكيمشي على حساب الخدمه ديالو. اذا باش نشوفوا النقطه الثالثه، تصوير فوتوغرافي. درت فيديو خاص به بعجاله. انا كنستعمل واحد القفص، ها هو كتشوفوا حتى هو هنا، ديما في العام كامل كيكون هنا كنصور به الطيور ديالي. راكم شفتوا الفيديوهات. وكيكون عندنا هاد الماتيريال هذا اللي كنحاول انا ندير فيه، نعلق فيه التليفون ديالي، وكنحاول نصور به كما تشوف في التصوير ديال هذا الفيديو هذا. تصوير فوتوغرافي خصنا واحد اللوتي هذا كنستعمل انا. هاد العصا هذه الله يكثر خير لسي يونس حمزاوي، كان عطاها لنا، مشينا عنده لاكادير الكونكور ديالو. هذه علاش ملي كنكونوا كنحطوا في الطائر في القفص، نقدروا نستعملوا اي حاجه، عود طويل، نقدروا نستعملوا لونطين كما كيستعملوا بعض الاخوان ديال السياره اللي كيدخلوا ولا ديال الراديو. هذا كنبغيو باش كنبغيو نحركوا الطائر باش انه يمشي في واحد البوزيسيون، يمشي في واحد القلازه. كنديروا ليه مثلا هاد العود هذا. هادو بعض المستلزمات ديال التصوير. طبعا خاص يكون الضوء عندنا ملي كنكونوا نصوروا الطيور، يكون عندنا الضوء كافي. الا ما عندناش الضوء كنحاولوا نشوفوا شي بوره باش كتضوي. ولا كان شي سؤال في هذه النقطه هذه، راه رجعوا للفيديوهات اللي درنا على التصوير، راه كاين بعض النقط بالديتاي اللي تقدروا تستافدوا منهم. بالنسبه للنقطه الخامسه اللي هي الاضاءه والتهويه. التهويه راه حنا هضرنا فيها قبيله، لان التهويه هي كتقيس بطريقه غير مباشره الصحه ديال الطيور. اذا هضرنا فيها. بالنسبه للاضاءه، حتى هو موضوع يقدر يكون خاص، ولكن انا ما غنطرقوش للديتاي. انا كنستعمل الليد كما كتشوفوا، وكنستعمل النيو هادو اللي كيكونوا شاعلين الفوق، وهما وليد. وكنستعمل هاد الديمر هذا اللي هو كيخلي ان هاد الديمر كيمشي وكيطلع على حساب الوقت اللي كنعطيو حنا باش كنبداو في واحد الوقت مبكر في السنه، مثلا في شهر جوج يكونوا الطيور وصلوا ل 13 ساعه ونص ديالهم باش انهم يبداو يفرخوا. بالنسبه للاضاءه، بيان سور كنستعمل الاضاءه الطبيعيه اللي هي ديال الله سبحانه وتعالى، راه هي داخله من الشراجم. ما امكن ان يكون على طول النهار راه عندهم الضوء، غير هو باش كنعاونوهم حنا في واحد الاوقات ديال الليل انهم كنزيدوا نطولوا الليل، راه كنستعملوا هذه الاضاءه هذه السماعيه. كنحاولوا تكون الاضاءه في جميع البلايص في البيت ديال الطيور. مثلا الليد ما نديروش بلاصه فيها الليد وبلاصه ما فيهاش، سورسو البلايص اللي كنكونوا كنفرخوا بهم. مثلا البلايص اللي كنكونوا ما كنفرخوش فيهم، بحال مثلا هاد الفوليره فيها غير الكبار، ماشي مشكل، راه عندهم الاضاءه ديال الفوق وعندهم اضاءه ديال الشرجم. ولكن الاقفاص اللي كيكونوا فيهم الطيور اللي غيفرخوا، هاد الاقفاص ضروري انهم يكون فيهم الليد كاملين باش يكونوا الطيور كيوجدوا كاملين في خطره واحده. لان ما يمكنش اننا يكون واحد لانتونسيتي ديال الضوء عند واحد النيفو ديال القفوصه مثلا الاول والثاني والثالث، والاخرانيين ما فيهمش الضوء بحال الاخرين. اذا كيقدروا هذوك الطيور اللي كاين في النيفو التحتاني انهم كيوجدوش بواحد السرعه بحال الطيور اللي كاينين الفوقانيين.
بالنسبه لهذه النقطه ديال الاضاءه والتهويه، بالنسبه للنقطه ديال نقل الطيور بصفه عامه من البيت عندنا ديال الطيور، بغينا نديهم لبلاصه اخرى، بغينا نديهم للكونكور، بغينا نديهم لشي واحد شرا عندنا الطيور وخصنا نوصلوهم ليه بجميع الطرق. ملي كنخرجوا الطائر من عندنا نحاول نوفروا ليه واحد القفص ديال الترونسبور اللي هو كيمشي فيه مرتاح. طبعا كنمشيو حسب الامكانيات اللي عندنا، نقدروا نديروا قفص عادي ونديروا خنشه ديال التقضيه ونهزوا فيه ماشي مشكل، ما حد ان الطائر كيمشي مرتاح. هذاك هو الهدف. انا كنستعمل هاد الاقفاص هادو ديال الترونسبور وانواع اخرى غير دابا راني جامعهم. هادو انديفيدويل اللي هما كيمشي فيهم طائر واحد مثلا، ولا كنستعمل هاد الاقفاص اللي هما كيمشيو فيهم طيور اكثر. هادو كما كتشوفوا مثلا المونديال كنصيفطوا فيهم الطيارات، ولا الكونكورات كنديو فيهم الطيارات. هذا كل واحد كيهز 4 ديال الطيور مثلا وكيمشيو مرتاحين فيهم، الماكله ديالهم عندهم شرابات ديالهم، وكنديروا فيهم هاد القراصات باش كنشدوا التفاح ولا شي حاجه، وخلاص راه هما كيمشيو مرتاحين. هادشي دابا هاد السنين الاخيره ولا متوفر، ما كانش في السنين ممكن سنين اخرى في اواخر التسعينات ولا في اوائل الألفين ما كانش هذا الماتيريال موجود. دابا الحمد لله كل شيء موجود في الاسواق ديالنا، وباثمنه بعض المرات كتكون حتى هي مناسبه. بالنسبه للنقطه ديال نقل الطيور، طبعا لا كان شي ملاحظه نقدر نقول اننا ما نحاولوا ما ننقلوش الطيور بواحد يكونوا عدد كبير في واحد القفص صغير، لان هذاك التنقل كيكون اصلا لو ستريس ديال الطيور، كيكونوا الطيور مستريسين. الا جينا زدناهم الكثره في هذا يعفسوا على بعضياتهم، كيطيروا كيتخلعوا كيقدروا يجرحوا. اذا نحاولوا ما امكننا نوفروا لهم الظروف الملائمه باش ننقلوهم، واخا تكون كاع مسافه صغيره من الاحسن نوفروا لهم الظروف الملائمه. هذه النقطة. بالنسبة للنقطة ديال الأخرى اللي كتبت في ورقة، وأنا دابا كنهضر وكنتفكر نقاط أخرى نسيتها، ولكن نعاود نرجعوا لها ماشي مشكل. اللوازم ديال العش. إذا اللوازم ديال العش، أنا ما غاديش نهضر في الديتاي ديال العش شنو هما الماتيريال اللي كنستعملوه. خلاص راه كاين اللي كيخدم بالخيوطة، كاين اللي كيخدم بالموكيت، كاين اللي كيخدم هادو نقدروا نديروا عليهم فيديو بوحدو. ولكن اللي بغيت نهضر على الماتيريال اللي كنقدر نستعمل ضروري خصنا بيل باش كنقلبوا البيض، هذا مهم جدا، لان ولا كنستعملوا التليفون ديالنا المهم على حساب كل واحد والسهوله اللي كيبغي. هذا حيت كيدور، اذا نقدروا ندخلوه بيدينا حتى العش وكنشوفوا البيضه. ملي كنقول العش ماشي غير في البيض، حتى في وقت التفراخ كنستعمل انا هذه اللي كتعرفوها حتى هي ديال البيغان. هذه مهمه جدا. علاش؟ نقدروا نخليو بيغان في السلك ديالهم ماشي مشكل، غير هو كيكون لو ريسك ملي كنحلوا السلك يطيح لنا البيغان ولا هذا. وهادو كيكونوا مستين فيهم بيغان من النمره الواحد حتى العدد اللي عندنا بصفه عامه، وكنقدروا نستعملوهم حتى هما البيغان ديال اللون مثلا اللي كيكونوا باش كنفرقوا الخوت وهذا. كنستعمل هذه اللي هي بوله ديال الزاج معمره بالقبص. علاش؟ باش انا داك العش ملي كنكونوا كنقادوه بهذه الطريقه وكيولي دائري وما كيبقاش فيه الحفر اللي كتقدر تشوف فيها البيضات وبحال فيها لداخل وما كتبقاش تدور وكتخسر. اذا هذه ولا كنخدموا بوله عاديه الدجاج انا غير باش ما يتهرش. هذا تا هو سي عزيز الله يجزيه بخير راه صوب لنا هذه عمرها بالقبص وهداها لينا. بالنسبه للعش كنظن طبعا اعتذر، هذه نقطه مهمه. كنستعمل انا هاد الصناديق ديال البيض كما كتعرفوا، هادو كيتباعوا تما في بريكوما. هادو مهمين انا بالنسبه لي. علاش؟ ان كل طائر عنده البلاصه ديالو فين كيحط البيض ديالو، وكان كيكون محمي، كيكون محافظ عليه. اذا كنديروهم كيكونوا ساهلين ثاني باش كنبغيو نقلبوهم، ملي كنجبدوهم نردوهم في العش ديالهم ما كيتخلطوش لنا مع طيور اخرى. طبعا مره اخرى هاد النصائح ولا هاد الماتيريال اللي كنخدم ماشي زعما راه هو اللي خاصو يكون، راه كاين الناس اللي خدامين كيحطوا البيض في وكالات وخدامين بخير مناسبهم الامور، الله يسخر للجميع. حنا ما كنقولوش حنا طريقه هذه احسن من هذه ولا هذا، انا كنوري الاخوان على حسب التساؤلات اللي كيطرحوا علينا الطريقه اللي كنخدم بها انا.
تقدر تكون ملائمه للبعض وتقدر تكون غير ملائمه للبعض. اذا ماشي مشكل، المهم هو انك تلقى راحتك في الطريقه اللي كتخدم بها انت، هذاك هو المهم جدا. بالنسبه انا كما قلت قبيله كنهضر وكنتفكر حوايج اخرى. هضرنا قبيله في الطعام، هذا الغربال انا كنستعمل هذا الغربال هذا ولا اي غربال اخر، لان بعض المرات كنلقاو هذاك في الوكالات ديال الفولير كنلقاو ملي كنبغيو ننظفوا الزوان كنلقاو ديك الغبره وداك الشيء، كنغربل انا في هذا الغربال هذا. بالنسبه الاستحمام ديال الطيور، الاستحمام ديال الطيور كنخدم بزاف ديال اللوازم، منهم هادو اللي هما لوازم كتعرفوا لي بينوار، هادو وحدين ولا واحد كيدخل في قفص واحد ولا في وقت التزاوج. هذا كيتعطى في الفوليرات، وهذا كيتستعمل حتى في وقت التفراغ مثلا، كتولي اكستونسيون ديال القفص كيدار وكيقدر يولي على برا القفص، وكتولي كتزيد المساحه ديال القفص ديالك انت وكيتعلق فيه، وكيكونوا الدراري الولاد كيقدروا يخرجوا ياكلوا فيه، ولا باش من عندك قفص صغير مثلا وولدات عندك الانثى باش كتعطيها واحد المساحه اكثر. وخلاص هذا حتى هو ديال الفوليرات راه كيكون حتى هو اكبر، وكيقدروا يعوموا فيه مثلا اكثر من 2 ديال الطيور في وقت واحد ولا 3 ديال الطيور في وقت واحد. هذا بالنسبه للاستحمام. طبعا كما كتلاحظوا انا عندي هادو كاع طيور ديال 2020 تبارك الله، كنفرزهم انا واحد بواحد، ولا بعض المرات كندير 4 في قفص واحد. اذا ما كيكونش عندي بعض المرات الوقت ان نعطيهم كاملين يستحموا في هذوك لي بينوار اللي شفنا دابا. كنرشهم بالماء، وهذه راه فايت شفتوا واحد الفيديو او ناتوريل كنزيد عليه انا هذاك السيل دو فان وكنرشهم. راه رشيتهم هذا الصباح قبل ما ندير نيطواياج ديالي، وكيفزقوا كما بحال عطيناهم يعاموا، وكيعاودوا هما يصوبوا الريش ديالهم وكيعاودوا ينشفوا. كما راح تلاحظوا راهم استحموا الصباح، هما دابا راه ناشفين بحال عطيناهم يعوموا. غير وانا ما عنديش الامكانيه انني نعطيهم يعوموا في كل واحد، خاصني نبقى نبدل الشرابات، خاصني بعدا سميتو البينوارات، خاصني يكون عندي واحد العدد كبير ديال البينوارات اللي ما عنديش. هذا بالنسبه للاستحمام. بالنسبه للنظافه قبيله ثاني نسيت هذا كما كتعرفوا ديال صحاب الفلاحه، انا كنخدمو ملي كنكون كندير النيطواياج ديال القفوزه على برا، وكندير فيه الدواء. راك شفتوا في واحد الفيديو كندير فيه الدواء وكنرش به، لان كيساعدني انني نرش، كيحتوي على كميه اكثر 5 يطرو ولا 7 يطرو. لان هاد الرشاشات حتى هما خدامين، ماشي ما خدامينش. هاد الرشاشات الصغار هما هاد الرشاشات الصغار كما كتعرفوا دغيا كيخواو، تبقى ديما كتعمر. هذا كتعمرو بمره وكيكون الاستعمال ديالو سهل، وفيه واحد لا بريسيون حتى هي. استعملته بعض الاحيان اخرى باش انني نرش الطيور ديالي بالماء، كيكون حتى هو فيه بحال واحد الضبابه كيلوح، ملي كنقادوا ليه هذاك الراس ديالو كيلوح بحال الضبابه. اذا كنحاولوا نرشوا الطيور في وقت الحر مثلا، كنرشوا البيت ديال الطيور وكنهبطوا الحراره ديال البيت ديال الطيور. شنو اخر؟ انا كنستعمل هذا الطابلو اللي هو مهم جدا بالنسبه للتقييد ديال بعض المسائل اللي كتكون مثلا بديتي كتعطي واحد الدواء مثلا، ولا عطيتي فيتامين او وبغيتي تقيد مثلا من الى، راه كتبدا تقيد فيه مثلا انا ماشي كوشي كنقيدو مثلا من 12 طبعا مثلا نديرو 12 صفر. انا استعملتوش من وقت الفراغ، اذا ستيلو كنبدا نراخوا. المهم ستيلو راخوا. هذا طابلو كيتكتب فيه وكيتمحى، ماشي ضروري انا كنخدمو مره اخرى، راه ما كيعنيش انا ضروري خصو يكون عندكم. انا حنا كنحاولوا نديروا دوره عامه على شنو كنستعمل. هذه اجنده كما كتشوفوا هنا، عندي اجنده بالشهوره، اجنده مهمه جدا كنقيد فيها مثلا انا هنا الزوان. هذا انا المهم اللي كنعقل عليهم انا الباطي البيريا، كنقول امتى كنعطي باش كنحاول نتم هذه بواحد النظام باش ما ننساش.
وراه كتعرف واحد كيكون خدام مشغول، ملي كندخل كنعرف التاريخ شنو خصني نعطيه غدا، كنحاول نوجد الا كان باتي خصني نوجدو، الا كان الماء خصني نعطيه. اذا هذا حتى هو كالوندري كيعاونني. شنو اخر كنخدم هادي كندير فيها الجيل هيدرو الكوليك، هذاك اللي كنطفو به اليدين ديالنا بحال في هاد ايامات كورونا، ولكن راه كنخدمو على طول العام وقبل ما تبدا كورونا كاع. اذا هذا مهم حتى هو، راه كيبقى الواحد حر يغسل يديه. انا ملي كنكون خدام وسط الطيور وهذا ما عنديش الروبيني الداخل، خصني نخرج على برا كنعقم يدي وصافي دغيا باش ما يكونش مشكل. كرسي صغيور باش اننا كنطلعوا البلايص اللي هما عاليين، الكرسي كيما كان. هذا الكرسي كيعاونني انا باش نطلع للفوق، لان ملي كان واخا طوال ولكن ديما حاول انك تكون في النيفو ديال داكشي اللي كدير باش ما يكونش لي زاكسيدون. ماشي تجبد واحد العش من الفوق وانت معنكش مال الفوق كتمشي هابط بيه وكيطيح البيض الفلاط كيتهرس. اذا حاول نطلع انت للعش، جبدو على خاطرك، شوف داكشي اللي كدير بيديك باش ما يكونش لي زاكسيدون. هادو من النقاط اللي كنحاولوا نتفاداهم باش ما ندموش من بعد. هادشي اللي بان لي الاخوان. ما عرفتش واش شي حاجه نقصتها. ضروري كنستعمل هادو راكم شفتوهم ديال الارقام اللي كنديرهم انا للطيور باش كنعرف الطيور كل طائر والرقم ديالو. هذا طائر 150 مثلا اللي هو بادوفون كنمشي ل 150 كنقلب باش كيسهل عليا الخدمه. هذا الكتاب ديال ليلفاج كنقلب على الرقم 150 مثلا هو كاج 39. غادي نمشي نقلب على 39. هادو هما الاب ديالو والام ديالو، ولا الام ديالو والاب ديالو. اذا هذه طريقه باش انا كنسهل عليا الخدمه. ملي كنبغي نقلب ماشي كنبقى نشد الطائر، خصني نخشي يدي في القفص، جبد الطائر ستريسي يقلب لي الباك ديالو، شوف الباك ديالو عاود ردو، يدوز يومين ثاني نسيت على النمره ديالو شحال، نعاود ثاني الا كنت هو نيت خصني نعاود نجبدو. ماشي هاد المساله كتسهل لي انا المأموريه. 130 كطل 143 النمره 69 كتجي تقلب عليه نيشان. الاقفاص اللي كنستعمل راه هضرت عليهم انا. واخا راني غادي نحاول ان شاء الله ندير واحد الفيديو اخر، انا غادي نحاول نبدل هاد الانستالاسيون اللي عندي ندير عليها فيديو خاص، لان الانستالاسيون اللي عندي لانكونفينو ديالها النقطه السلبيه ديالها انني ما كنقدرش نوصل للجليج اللي كاين اللور، لان الجليج انا بالنسبه لي مهم جدا في بيز ديال الطيور. ما كانش عندي جليج في الاولين، ما كانش عندي امكانيه باش ندير جليج، صبرت عام ولا عام ونص عاد درت جليج من بعد. لان الجليج ملي كنبغيو نجرو واحد القفص كنجروه، طبعا كيكونوا دايرين ليه الرويد لتحت، كنجروه كيكون الجليج لتحت وراء القفص، كنديروا نرشوا بهذاك اللونتي بكتيريان ولا بديزانفيكتون، كنمسحوا سطحا بسلام. ما بقاش عندي المشكل ديال الجير، خاصني نعاود نجير مره ولا مرتين في العام. الصباغه حتى هي مع الماء، لما كانت الصباغه مزيانه ومصوبه مزيانه راه كتنوض مع الماء. كيكون بعض المشاكل ديال القميله، الا كان داكشي محفر ما فينيش مزيان الصباغه ولا القبص ولا الجير ولا حتى السيمه ولا البصلانه ولا كاع المساكن. انا ما كنقولش مره اخرى كل واحد كيخدم على حساب الاستطاعه اللي عنده في البيت، على حساب الامكانيات. ولكن الا كانت شي نصيحه والواحد عنده الامكانيه يدير مثلا يعزل بين صباغه وبين جليج، انا كنصح انه يدير جليج. ولكن خاصك بدات جليج خاصك تكون عندك الاقفاص اللي متكيه على جليج كتخرج. حد دابا المشكل اللي عندي انا هذا الشيء، عشان نحاول نلقى الحل ان شاء الله. غادي نبدل هاد القفوزه وغادي ندير قفوزه فوق شاريو كيمشي وكيجي، باش انني غادي نكحاز ونغير نيطويي وراه. حد دابا هذا اللي كنبغي نيطويي جليج خصني نهبط القفوزه كاملين واحد بواحد ونحطهم في الارض وننقي. هادشي راني كنديرو ولكن كياخذ ديال الوقت، لان حنا هاد المستلزمات وهاد الماتيريال اللي كنستعملوا علاش كنهضروا عليه اليوم، باش اننا كنحاولوا ايكونوميزيو الوقت وكنحاولوا اننا نسهلوا عندنا الخدمه. الا كانت خدمه كتاخذ لنا واحد الوقت ومعذبه، كنحاولوا اننا نسهلوها ونقتصدوا شويه في الوقت في الخدمه، باش انا نديروا حوايج اخرين، نبركوا مع طيورنا، نشوفوهم، نراقبوهم، نبركوا مع اولادنا، نخرجوا مع اولادنا، ماشي نبقاو مكبين غير الطيور. هادشي اللي بان لي الاخوان انا، والله اعلم. لا تفكرت شي حاجه راه نكتبها في كومونتير، تفكرتوا نتوما شي حاجه انا نسيتها قولوها لينا مرحبا. هادشي اللي بان لي انا والله اعلم. كما قلت مره اخرى الاخوان، هذا الفيديو راه ما كيعنيش ان
هاد الطريقه ديال الخدمه ديالي ولا هاد الماتيريال اللي كتشوفوا فيه دابا نتوما ولا اللي شفتوه، ان راه هو اللي خاصكم يكون عندكم. نمشيو نخرجوا من داكشي اللي عندنا نحيدو ونجيبوا الماتيريال بحال ديال نبيل. راه ما انا ماشي هادشي علاش كندير الفيديوهات، كندير الفيديو لان الاخوان كيسولوني كيقول لك عافاك قول لنا كيفاش كتخدم، ولا ملي كيكون الفيديو عافاك وريني هذيك ديالاش وقول لي هذيك ديالاش. اذا كنحاولوا اننا نفيدوا الاخوان اللي كيسالوا، وان مثلا واحد الاخ ولا واحد الشخص اللي عنده واحد الحاجه بغى يبدلها، انه كيشوف ان مثلا غيقتصد الوقت كما قلنا، ولا غادي يخفف عليه الخدمه العبء ديال هذيك الخدمه، انه يستعمل هذيك الطريقه اللي يستعمل ممكن نبيل ولا اللوازم اللي كان كيستعمل نبيل. هذا هو الهدف ديال الفيديوهات مره اخرى. ماشي باش تقول طريقه احسن من طريقه، المهم هو ان طريقتك كتخدم بها تكون مرتاح فيها انت شخصيا، وهذاك هو الهدف الاول والاخير. شكرا يا اخوان، تبارك الله عليكم، ونتمنى عند الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والاخوان هنا نسيت هذه النقطه هذه، فين كنجمع انا الماتيريال ديالي، لان كنجمعو على برا الطيور، برا بيت الطيور ما نقدرش نجمعو لداخل. طبعا دائما نحاولوا نسدوا عليه في الباطات باش ما يدخلش الغبره، ولا باش نلقاو ديما جديد من نغسلوه طبعا قبل ما نجمعوه، ويكون في هذا حد. دابا كتشوف الشتا مثلا كتصب راه كيتصدى هادشي، ولكن الداخل راه نقي، واخا الباطه تقدر تكون مغبره ولكن ما داخل الباطه راه نقي. الشرابات، الوكالات، القلازات، الاقفاص ديال الترونسبور، اي حاجه. ومن بعد راه كنسدو عليه راه كيكون محمي من الشتاء ديالو.